انفجار. كتر خير الله، الحمد لله. شوف انا كنت ماشي هون وعبيت، اضطريت عبيت بهيدي السيارة، لابس ال casque، عورت ايدي واجري، بس ماشي الحال الحمد لله، كتر خير الله. بس انفجار مش طبيعي، وحياة الله مش طبيعي كان انفجار، ما بتتخيل انفجار، هو من فرقاع هيك. الحمد لله.